मुसाफिर शरीफ रोल नंबर 102 को कि वो आए और अपना सवालिया लिफाफा उठाकर मुंसिबिन हजरात को दें। सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل قد جاءتكم بينة من ربكم هذه نار الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذهم عذاب قريب فعقروها قد جاءتكم بينة من ربكم هذه نار الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فعقروها فقال تمسوها بسوء ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. ولا تمسوها بسوء فيأخذهم عذاب أليم. فيأخذكم فيأخذكم عذاب أليم. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتتخذون الجبال بيوتا
रोल नंबर 102 से दूसरा सवाल। وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون فيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم تخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له. إن هي إلا حياتنا الدنيا. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا. إن هو إلا حياتنا الدنيا إن هي إلا حياتنا إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى. नाम के ऊपर पेश है ज़ेर में इन हुवा इल्ला रजुलुन इफ्तरा. إن هو إلا رجل افترى. रजुलु लाम के पेश पर रजुलुन इफ्तरा. إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون. तीसरा सवाल. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. الحياة الدنيا لعب ولهو. اعلموا أنما الحياة الدنيا لهو وزينة اعلموا أنما الحياة الدنيا لهو اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لهو وزينة إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال. सही पढ़े आप, ज़बरदस्त की गलतियाँ कर रहे हैं. इस आयत को फिर पढ़े. सवाल समझ में आ गया आपको? सूरतुल हदीद का सूरतुल हदीद है. पढ़े इअलमू अन्नमल हयातुद दुनिया. اعلموا
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها وعرض السماوات والأرض سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وجنة عرضها وعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم जैसे शरीक मुसाफा रोल नंबर 102 जिनका नाम मोहम्मद हसन बिन तुफैल खान है